مرحبا شباب وبنات، كيفكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم في فيديو جديد. مثل ما بتعرفوا حسابي القديم راح، بس جبت هذا الحساب الجديد، حساب اخوي، يعني اخذت منه فيهم في غرفة الجيب هيك اشياء بظبط اموري فيه حاليا. ان شاء الله يعني ادعوا لنا ادعوا لنا ادعوا لنا، يمكن انه حسابي القديم يرجع يا اخوان. تعرفوا انه مش كل شيء يعني سلاح، يعني كل شيء مش كل شيء حساب، يعني حتى لو حسابك ضعيف جدا جدا، اهم شيء انك تكون انت محترف وتعرف تلعب حتى تقدر تسوي جيمات حلوه، هيك اشياء حلوه. بتشكركم كتير كتير على الدعم اللي بتقدموه، طبعا لولاكم ما بقدر استمر ابدا ابدا، وبتمنى انكم تستمروا بالدعم، وان شاء الله انا كمان ما راح اقصر معكم يا اخوان. وهدول الاشخاص اللي ربحوا معنا من الفيديو القديم. واذا انت كمان حابب تربح، طبق الشروط، اشترك في القناة، فعل الجرس اذا انت جديد طبعا، فعل الجرس وسوي مشاركة مع اصدقائك، هن كمان يجوا على القناة مشان نزيد اكتر واكتر، وان شاء الله بصير اوزع جوائز اكتر في المستقبل. بس اهم شيء الدعم يا اخوان، وما تنسى تكتب كتير كتير تعليقات حلوة، لانه انا بستخدم موقع انه يختار تعليقات عشوائية، فانت كل ما تكتب تعليقات اكتر كل ما راح تزيد فرصتك بالربح اكتر يا اخوان. طبعا اذا الموقع اختار تعليقك، واذا ما كان تعليقك حلو، يعني طبعا انت كاتب مثلا اشحن لي، ما اقدر اشحن لك صراحة جدا جدا، فبختار واحد تاني. اهم شي يكون تعليقك حلو وان شاء الله راح تربح يا عمري، والموقع هو اللي بيختار مش انا، مشان تعرفوا. وان شاء الله راح افرجيكم على البث المباشر كيف الموقع تبعي بيختار، وانا يعني اذا بشوف التعليق تبعه حلو باخده، اذا ما حلو كاتب لي اشحن لي هذا ال ID فقط، يعني كاتب ال ID ما اقدر اشحن لك يا عمري. وبخليكم مع مقطع يا اخوان، وان شاء الله يكون بيعجبكم ومشاهدة ممتعة يا اخوان. تفضلوا. كم واحد معنا؟ واحد، تيمين، ثلاثة، ثلاث تيمات. يا رب يا رب، بس سلاح بس سلاح بس سلاح بس AK DP ويوجي. راح تحت. ايوه بالنعال. ثاني زيت رادار. يا رب يا رب. يا عمار، لك عمار، وينك عمار؟ لك عمار بشو دور لك شيء. ما تنط رح تموت. لا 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 لا، اقسم بالله. لك وين؟ عمر هلا عم يضرب راسه بالحيط. تعال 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 تعال. دقيقة. أنا زتيت رادار. أنا يجي. تعال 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 تعال. Enemies ahead. Marked a location. نوكته؟ نوكته. رادار مو بحضنهم ما مبين. ثانية ماسكن. عندي كيس دم كبير. اعطيني اعطيني. ثواني ثواني ثواني، ارجع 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 ارجع. واحد على البرندة شايفه انت مو؟ هون. Enemies ahead. Surprise, motherfucker. كفو. انا كنت وراه لو بعد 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 رجع رجع. Lobby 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 Turkish. تعال. انا راح ازيد رادار، انت ما تزيد. فوق السطح. Enemies ahead. قنابل، خذ قنابل. عبي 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 عبي. خذ قنابل. مبيق عليه، شوف شوف. سارة زدت رادار. ارجع ارجع. زادت رادار. تعال تعال معي، تعال معي، تعال معي. ماسك علينا ولا شو اسمه، انتبه. لفوق. في اثنين ثاني عندي بالك. Lobby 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 lobby. هدول مبيكين، ها هدول جماعة شو اسمه. واحد نقطة. مات مات، يمكن مات، قتلوه. قتلوه. تعال سيارة، تعال تعال سيارة، تعال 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 بسرعة بسرعة بسرعة. لا لا خلينا ناخذ سيارة ورا أحسن، راح ينزلونا من هون. رو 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 رو. والله يمكن ما بياكلونا. طبعا. اشبك متحمس، اشبك بدك كتير يعني تشيل. اخذ السيارة اركب. كفو. لوبي لوبي لوبي. امشي. ما اشوف وجهك، يلا بسرعة. في سيارة. تنزل هون. انا زدت رادار، انت ما زدت رادار؟ يلا خلص ما في. والله زدت. جهز حالك، جهز حالك. بين واحد من عندي، ها؟ قم لي قم لي الباب. واحد نوك حاله. طق طق طق. بسرعة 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 بسرعة. خلي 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 خلي. لا لا معهم بكيسة. تكفى تكفى تكفى، لا تفنش لا تفنش. تركيش. لوبي لوبي لوبي. ليه؟ وراك. وينه؟ بده طلق هذا. الصخرة، ورا الصخرة مباشرة. تعال عندي هاي هون بتبين. تعال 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 بسرعة. شوفوا. زون مو عنا، ها؟ في واحد هون هون Enemies بالشباك. ahead. ضربني كمان ضربة. فوت فوت جوا اضربه، فوت جوا اضربه، فوت جوا اضربه. ايه عبي دمك انت. انا عبيت عبيت. عبي دمك بسرعة بسرعة بسرعة. لازم نروح هون. Marked a بسرعة بسرعة location. بسرعة بسرعة بسرعة. يلا، يلا. يعني بعيد النزول، هن بعيدين كتير كتير بعيدين. ولك ارجع السيارة، ثانية لازم ارجع السيارة مشان تاخذ cover. حط سيارة هون، حط سيارة هون، Marked a فجر دواليبها. location. والله مستحيل يجي. فجر دواليبها أول شي. يلا نحن هنا بال zone. أنا كيف راح يفوت على ال zone؟ لا تسمع سمك وال راح ي peek أول شي واحد، راح ي peek. peek بشرفك، peek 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 peek. تعال. ايوه تعال عندي، تعال عندي هلا. تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي. انت مو زلمة بال zone هني. قلت لك راح ي peek. لا.